يقول السائل: لماذا كره المالكية تناول العمامة إن سقطت في الصلاة وأجازوا فعل ذلك لإصلاح الرداء؟ المالكية لم يقولوا بكراهة تناول العمامة، ولم يذكروا العمامة في باب الصلاة أصلا، وإنما كره المالكية السجود على كور العمامة الكائن على الجبهة، الطاقات الموجودة على الجبهة، إن كان خفيفا كالطاقتين، كما قال الشيخ الدردير رضي الله عنه. إذا كان خفيفا كالطاقتين يكره السجود عليه، أما إذا كان كثيفا يمنع من السجود ويحول بين الجبهة والأرض فالصلاة باطلة، لأنه لا بد من مباشرة الجبهة للأرض. ولم يكرهوا تناول العمامة إن سقطت، بل هذا جائز بشرط ألا يكثر، بحيث يعتقد من رآه يفعلها أنه ليس في صلاة. يعني لو سقطت مرة وتناولها ووضعها على رأسه لا شيء في ذلك، لكن لو سقطت مرات وتناولها يبقى الناظر إليه يقول إنه ليس في صلاة، فتبطل صلاته بكثرة الأفعال. وقالوا في الأمور الجائزة في الصلاة لا تبطل بإصلاح رداء سقط من فوق كتفيه فتناوله ووضعه عليها ولو طأطأ لأخذه من الأرض، لأن وضع الرداء على الكتفين من المندوبات في الصلاة. وضع الرداء على الكتفين من المندوبات، فلو سقط رداؤه ويعني طأطأ أو أخذه ووضعه على كتفيه هذا من الجائزات، لكن بشرط ألا يكثر كما نص الفقهاء. فلو سقط مرتين أو ثلاث وكل مرة يطأطئ ويأتي بالرداء هذا يبطل الصلاة. لكن العمامة لو سقطت وأخذها لا شيء، لو سقط الرداء وأخذه مرة لا شيء، فلا فرق بين العمامة والرداء. أهم ضابط في مسألة الحركات في الصلاة أن الناظر إليه لا يقول إنه ليس في صلاة.